السلام عليكم ورحمة الله اخوتي واخواتاتي. في حلقة جديدة كنتمنى هذه الحلقة تلقاكم بأفضل صحة وحال وبالشفاء العاجل إن شاء الله لينا ولجميع المرضى وجميع الأصدقاء ديالي والإخوان والأخوات المتتبعين تاع القناة. وتحية كبيرة لكم من جميع أقطاب أنحاء العالم. ان شاء الله اليوم غادي نشارك معكم بعض الحوايج اللي كتسولوني عليهم في لي كومونتير، مثلا ملح البحر الخشن، حيت كاين بعض الاخوات والاخوان اللي عاد نضافوا للعائله تاع القناه تاعنا ومازال ما شافوش لي بوست اللي واضعاهم في لا كوميونيتي. لذا معليش غادي نعاود نوريهم لكم ونشرح لكم شي حوايج اخرى. مثلا الملح البحر الخشن، كاينه هاد الماركه الثمن ديالها مرافق وكتباع في باكيات. كاينه باكيه ديال كيلو اللي كنشريها ب 13 درهم 12 درهم ديال نفس الشركه، ولكن النوعيه ديالها هذيك زايده في الثمن حيت زايد عاوتاني حاجه اخرى. وكاينه هذه كتباع في لابيل في كارفور، ها هي مكتوبه فيها سيل دو مير، فيها نص كيلو وهي مزيانه. وكاينه ايضا كيف ما شفتوها هذا ملح بحر خشن، ولكن ماشي ديك غليظ بزاف ومزيانه هي وزوينه في الطياب. وعندنا ايضا اللي سولني على اتاي الشاي. انايا كناخذ الشاي من عند واحد الاخ صحراوي كيتواجد هنا في مدينه سطات بالملاح. الناس اللي ساكنين في مدينه سطات كيعرفوا فين هو الملاح ديال اليهود، جا في السونتر فيل فين كاينه القصبه الاسماعيليه، وهو جا حدا الجامع بالضبط ديال الجامع الكبير، داك الباب الكبير ديال الرجاله اللي جا لتحت. هاد السيد تيبيع الاتاي ديال الكركارات ديال عين الرق ديال الكنتاوي بالانواع ديالو. كاينين عده انواع وانا جربت انواع منهم، ولكن مؤخرا لقيت واحد الشيء مع كورونا ما كنتش كنخرج، وملي لقيت واحد الشيء ما بقيتش بدلته لانه عجبني والثمن ديالو مناسب، اللي هو يا ديال العتيق. ها هي الباكيه ديالو، هو هذا العتيق. فيه واحد الراجل جالس هنايا الله يعمرها دار تيصايب واحد برادتاي. وعندكم هنايا الاسم ديالو مكتوب هنايا من 1936. هذا الشيء العتيق هذا حتى هو ديال شركه سلطان، وهو شاي شعره اصيليه وفيه طبعه ديال لونسا. هذا اش غادي نقول لكم، كاين كل واحد ما كتلقاش ثمن عند كل شيء بحال كاين اللي كنلقاه عنده ب 22 درهم، كاين اللي كنلقاه عنده ب 25 درهم. تقدروا كاع تلقاوه عند لي غروسيست يبيعوه لكم باقل من هذا الثمن كاع. هذه علبه فيها 200 غرام وهي اللي تنعمر بها دابا. هذا شيء اخضر شعره وزوين. بالنسبه الاخت اخرى حتى هي متتبعه القناه واخوات اللي سولوني على الروز الكامل، كنت شريت واحد الماركه قبل لقيتها هنايا في السطات حيت كنت كنهبط ليه حتى لكازا باش كناخذو، ودابا ملي لقيتو في السطات لقيتو عند شخص واحد. ولا بيلفي كاينه فيها واحد الماركه اللي هي تاع اونكل بنز، الثمن ديالها مرتفع وغير نصف كيلو. هذا اللي هي هانتوما هاد الباكيه، هذا الروز الكامل او الارز الكامل البني اللي هو الحبه ديالو طويله. اللي كنت كناخذ سابقا الحبه ديالو دائريه، يعني داك المكور كنت كناخذها ب 30 درهم، هذا خديته ب 39 درهم. هذه 1 كيلو سميتها اورينتي، هذه فيها كيلوغرام، والطريقه ديال الطهي ديالو راه مكتوبه حتى هي هنايا شحال ديال الوقت. هذا بالنسبه للرز. اللي سولوني على الرز شنو النوع ديال الرز ديال كامل، راه كيكون اللون ديالو بحال هكا، كيكون اللون ديالو بني فاتح بعض الشيء. وبالنسبه للسميد اللي حضرت معكم واحد المره واحد الوصفه اللي كنا حضرناها، اللي هي وصفه ديال الحرشه اللي درناها بالسميد ديال القمح الكامل واللوز. استعملت فيها هذا السميد، هذا سميد ديال القمح الكامل بلديه، حتى هي تناخذها من هنايا. كاينين 3 ديال الاشخاص اللي
كتكون عندهم، كتكون عند في المدينه ديال سيطات عند السعيد العربي، ولا كتكون ايضا عند نقول لكم عند الاخ علي العطار في نزال الشيخ. وكتكون ايضا عند واحد السيده اللي كتحط في زنقه خالد مرتين على ما اظن في الاسبوع او 3 مرات. وايضا السميد اللي وريتكم، ها هو هذا سميد ديال القمح الكامل غليظ ياك. وكاين ايضا الكسكسو ديال سميد القمح الكامل، وهذا كنشري اما ديال الجمعيه وبعض المرات كنشريه في ساشيات بحال هكا، ولا كنشري اما من عند هاد السيده اللي كتبيعوا ليا بثمن مناسب. هي ملي كنوصيها كنقول لها مثلا هي ما تتبيعوش مكسكس، انا تنطلبها كتصايبوا ليا مكسكس بالطلب ديالي، ما كتضيف ليا لا ملح لا والو. كنقول لها ديري ليا غير الماء من الفخار وصايبيه ليا، وصيباتو ليا. وما نعاودش لكم جا غزال، هو كيبقى شويه قاصح في راسو، لان هي قالت لي مره وحده اللي تفوريه صافي. كاين عندكم هذا. وكاين ديال الجمعيه كنشري هاد الماركه هذه ديال الجمعيه التعاونيات إكروفولا الفلاحيه النسويه عمل التارودات. ايوا حيت مع واحد الاخت عزيزه عليا تتابع لي في انستغرام سولاتني على، قالت لي ما كنبغيش الكسكسو ديال الشعير، ما كتعجبهاش ديال البلبوله. هي انا قلت لها هذه راه ماشي بحال البلبوله اللي كتشوفوها نتوما، شفتوا هذاك الكسكسو ديال الشعير كيبان اللون ديالو اسمر بحال هكا زوين. ها هي مكتوبه فيه كسكس دوغز، كسكس الشعير. هذا زوين هذا، وكيجي لذيذ رائع خصوصا ملي كنفوروه بزيت العود. المورينغا، الناس اللي عاد جداد في القناه، المورينغا ها هي كتباع بهذا الشكل هذا. فين ها هي مكتوبه المورينغا، كتباع في لابيلفي كارفور. كاينه في هذاك الغيون اللي كيتباع فيه الشاي وكيتباع فيه الكوبيل والقهوه، هو اللي غتلقاوه فيه في واحد الشبيكه جات ما بين القهوه وما بين اتاي، شبيكه صغيره فيها ما فيهاش غير الاوراق ديال المورينغا اللي كيتباعوا كنديروهم على شكل شاي ونشربوهم، وانما كاين عده اشياء اللي غيعجبكم. كاين اللويزه، كاين النعناع العبدي مجفف على شكل اوراق هكا، كاين نعناع عادي، كاين الزعتر، كاين اليزر، كاين عده اشياء. وبالنسبه لزعفران شعراح، واحد الاخت كانت قالت لي زعفران، انايا كنعرف زعفران عادي ولكن يعني كلشي زعفران راه مزيان بحال هذا زعفران شعر عندي، هذا ديال الشلوح زوين، غير الريحه ديالو ما نقولش لكم كيفاش دايره، هو اللي كنستعمل في الشاي وفي الطبخ ديالي. بالنسبه لزعفران شعره فيه راه كيدخل واحد من ايران كيدير 20 درهم للغرام. دائما عرفوا من عند من تاخذوه. هذا تيسوى 40 درهم للغرام اللي كناخذ انايا. وبعد المرات كناخذوه من عند واحد السيد اللي هو تيدير في تافراوت، عندهم واحد المنطقه في العروبيه ديالهم تيديروا ديالهم، تينقص عليا في الثمن انايا وكيعطيني بثمن زعما مناسب اللي ما غلقاش في المحلات. واليازير اللي هو مهم ايضا وجد يعني جد رائع مع الشاي او في الاكل او نشربه كتيزان او شاي لوحده هو بوحده نستافدوا منه خصوصا حرقة المعدة. ها هو هذا انا صيبته لراسي، يعني شديته وغسلته مزيان من بعد ما كان طري وغسلته مزيان. جابوا لي الاب ديالي من عند واحد السيد عنده عروبيه ولا ما عرفت مزرعه، وجاب لي واحد لا كونتيتي كثيره، كرمتها في الشمس وغسلتها مزيان. وملي غسلتها مزيان وسقطرتها ونشفتها وضعتها في واحد الصينيه عندي الله يرحمها مسكينه، ما بغيتش اللوحه هذه كنستعملها غير في هاد الاغراض. كنوضع دائما تحت منها واحد المنديل يكون نقي، وكنوضع اي نبته او اي حاجه باغا نجففها وكنلوحها فوق منها، كنحطها بشكل يعني متراص وكنخليها مغطيه بمنديل اخر وكنحطهم فوق الفران اللي تنطيب فيه. فيما تيشعل
تتبقى ديك السخونيه هي اللي كتعاود تحمرو لي، حيت نبغي نوضعها في الشمس ولكن كيكون الغبار كيكون الريح وتكون خارج وتخلي داك الشيء ما مغطيش، عاوتاني ما درنا والو. هذه طريقه جيده وكتبقى الحاجه نقيه ونبقاو نستعملوها. كان هادو هما الاشياء اللي بغيت نشارك معكم ونرد على التساؤلات تاع الاخوات ديال بعض الاشياء اللي كنشريهم وتيبغيو ياخذوا بحالهم. كنتمنى تكون الحلقه نالت الاعجاب ديالكم، ونتلاقاو ان شاء الله في حلقات اخرى. الناس اللي مازال ما تابوناوش القناه تابوناو دابا وديروا جيم لا فيديو فضلا لا امرا، وضغطوا على الجرس باش يوصلكم جديد اعمال ديالي، وما تبخلوش عليا بالاراء ديالكم اللي كتفيدني وتخليني نستمر. وشكرا بزاف على التعاليق ديالكم الجميله والدعاء لي بالشفاء، والى اللقاء.